مش هتصدق لو قلت لك ان المكان اللي انا فيه دون ممكن يخليك تربح في الشهر الواحد، يعني في الشهر الواحد 10,000 جنيه. لان هنا المكان اللي انا بقول لكم عليه اللي انا فيه دون يا جماعه جمله الجمله، في كل الادوات المكتبيه وادوات المكياج وادوات الزينه، كل شيء تلاقيه فيه. ان هو حاره اليهود، حاره اليهود يا جماعه مليانه محلات، مليانه محلات بتجيب جمله الجمله زي ما انتم شايفين اهو. لو انتم عاوزين التوك، التوك اللي هي بتاعت البنات، حاجات كتيره قوي قوي ممكن لو حبيت تشتغل في الموضوع ده، لان هنا الحاجات دي برخص التراب، حاجات مش هتصدق ان هي برخص التراب. انا مش عاوز اقول لكم على الاسعار لان الاسعار كتيره زي ما انتم شايفين. لو انتوا اخترتوا منتج واحد واشتغلتوا فيه، لو انتوا اخترتوا منتج واحد واشتغلتوا فيه هتكسبوا جدا والله العظيم. زي ما انتم شايفين الناس بتشتري ايه بالجمله، لا عندها محلات. فانت لو مشروع حلو قوي ممكن تفتحه، ان انت ممكن تجيب الحاجات دي بالجمله وتشتغل فيها وتكسب في الشهر ممكن تخيل 10,000 جنيه. يعني زي ما انتم شايفين البوكات اللي انتوا واقفين، اللي واقف عندها دي، بصوا البنات واقفين عندها وبتشتري ازاي. في حاجات كتيره قوي، في الخواتم زي ما انتم شايفين برضه بالجمله، لعب الاطفال بالجمله، كل حاجه بالجمله زي ما انتم شايفين. وجمله الجمله اسعار، اسعار يعني اسعار جميله جدا بصراحه. انا مش عاوز اقول لكم على الاسعار قد ايه وحاجات جميله قد ايه. زي ما انتم شايفين اهو يا جماعه، لو انتوا خدتوا مثلا حاجه زي كده واشتغلتوا فيها، الاكسسوارات دي بتاعت البنات زي ما انتم شايفين، كل الحاجات دي بتجيب وبتكسب فعلا. ان هي رخيصه جدا، موجوده عندنا ورخيصه جدا زي ما انتم شايفين اهو. حاجات كتيره قوي قوي.